عالم المعرفة اندي سوفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العوصامي. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا كيفاش نتحكموا في سميتو في هذا في المؤثرات الصوتية، يعني لي زيفي سونور، وهاد لي زيفي سونور اللي معلقين بالفويس اوفر. يعني كاين بحالاش مثلا Réglage. إلا حيدنا دينونسياسيون، Énonciation désactivée. فوالا إلا كليكينا غادي نسمعوا واحد الصوت، هاد الصوت هذا، وكاين واحد الصوت واحد اخر بحالاش هذا اللي كيدير طق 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 طق، وهاد الطق في البلاياج، وكاين هادي فاش كنوصلوا لشي بور. هادو هما لي زيفي سونور. الوغ هاد لي زيفي سونور ممكن اننا نتحكموا فيهم اما في المستوى ديال الصوت ديالو او لا نحيدو. يعني مثلا اي افي سونور ما كانش كيقلقنا ولا ما كيعجبناش نحيدوه. يعني هذا هو سميتو كما كنقولوا المحتوى ديال هذا الشرح هذا. الوغ باش نديروا هادشي ردوا لي ليزونونسياسيون بعدا. Énonciation activée. فوالا نمشيو l'accessibilité. رحنا في ريغلاج. Recherche. Medus. Mode. Wi-Fi. Bluetooth. Partage. Note. Temps d'écran. Général. Centre. Luminosité. Écran d'accueil. Accessibilité. Voilà. Bouton. نمشيو l'accessibilité. Les fonctionnalités d'accessibilité vous permettent d'adapter. Vision. VoiceOver. Oui. VoiceOver. VoiceOver. Toucher 2 fois. En savoir. Entraînement. Débivoque. Parole. Braille. Verbe. Audio. Comment. Audio. Bouton. نمشيو الاوديو، نكليكيو على اوديو. Bouton. Audio. En tête. VoiceOver. Voice. Audio. Son. Bouton. ونقلبوا على son. نكليكيو على son. Son. En tête. هنا غادي يبدا ان شاء الله نشوفوا الامور كيفاش كتكون. الوغ Son. En tête. Audio. Audio. Bouton de retour. Son. En tête. son en tête. Son. En tête. Son. Activé. son activé. الوغ هنا الا ديزاكتيفينا لو son، هنا ما غيبقى عندنا حتى شي هذا. نكليكيو على ديزاكتيفيو. Désactivé. فوالا حنا ديزاكتيفينا. الا بالاينا Interaction. En tête. ما كيبقاش داك الصوت كاع في مره. Son. Audio. Audio. Bouton de retour. ما كيبقى لنا حتى شي افي سونور. يعني ممكن ان اللي ما عندوش بهم الغرض في مره يديزاكتيفيهم. فاش كنديزاكتيفيهم كنديزاكتيفيو ديال البلاياج، ديال فاش كتكليكي كيتكلم. مثلا تمشي للسفاري، داك طق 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 ديال فاش كتكون كتشارجي لاباج ما كايناش، ولا ديك الرد فاش كتسالي الشارج، كل شيء كيتحيد. Son. En tête. Son. En tête. Son. Désactivé. فوالا اكتيفيو. Activé. كاين حل واحد اخر، هو اننا نتحكموا في المستوى ديال الصوت ديال سميتو ديال هاد لي زيفي سونور. يعني مثلا نطيحوا لهم من الفوليوم ديالهم باش ما يبقاوش يتسمعوا. دابا Suivre le volume de la voix. Activé. فوالا كنلقاو هاد سويفغ لو فوليوم دو لا فوا، كنلقاوها اكتيفي. Le retard. Suivre le volume de la voix. Activé. فوالا هنا اش كيقول لنا؟ يعني هاد لي زيفي سونور يبقى عندهم المستوى ديال الصوت ديال الفويس اوفر، ديال لا فوا ديال الفويس اوفر. يعني الا هبطنا من المستوى ديال الصوت ينقصوا، طلعنا من المستوى ديال يعني كيمشيو مع الفويس اوفر. يعني كل ما هبطنا الفوليوم ديال المستوى ديال الفويس اوفر كينقصوا هما معاهم. ولكن باش نخليو الفويس اوفر في الصوت ديالو العادي، او نخليوه في واحد الصوت معين ونهبطوا لهم هما، يعني سميتو هذا الفوليوم ديالهم. الوغ هنا خصنا نديزاكتيفيو هاد المساله هذه. Désactivé. فوالا Son. Suivre le volume de la voix. Désactivé. سويفغ لو فوليوم دو لا فوا، ردوه ديزاكتيفي باش حنا ديك الساعه يمكننا نتحكموا. نزيدو نبالايو. Volume sonore. 80%. Ajustable. فاش كنبالايو كنلقاو الفوليوم سونور 80%. الوغ مثلا انا غنطيحو حتى ل 10% باش ما غيبقاوش يتسمعوا مزيان. 40, 30, 10%. فوالا Le retard du volume ne changera que le volume de la voix voiceover. Volume sonore. 10%. Ajustable. الطق ديال البلايات نقصت. ويعني في جميع هادو Son. Audio. Bouton de retour. Audio. Bouton de retour. يعني داك الاخر ديال فاش كتوصل لحد شي حاجه ديك الطن. Audio. Bouton de retour. نحيدو لينونسياسيون. الا لاحظتوا هذيك الطن ولات كتسمع ضعيفه، مابقاتش كتسمع كيما قبيله. الوغ ردو
لو سون. Énonciation activée. فوالا. كاينه مساله واحده اخرى نبالايو. Son activé. Suivre le volume de la voix. Voilà. Désactiver. Volume. Le retard du volume de interaction. Élément ciblé. Bouton. فوالا. هنا كتبدا حاجه واحده اخرى. كنبدا بلاتي نعاودو نطلعو. Suivre. Son activé. Suivre le volume. Volume sonore. 10%, 20%, 30, 40, 50%, 60%, 70, 80%. فوالا. ردوا الصوت باش يبقى يتسمعوا. Interact. Élément ciblé. Bouton. فوالا. هنا كاين يعني جميع العناصر ولا جميع لي سون اللي عندنا فيهم سميتو هذا، يعني كيغلقوهم هنايا. يعني اي سون بغينا نحيدوه للاسف ما كاينش كيفاش غنتحكموا فيه في الصوت ديالو بوحدو، لان فاش كنتحكموا في الصوت كنتحكموا في الصوت ديال المؤثرات كاملين. ولكن الا بغينا واحد لو سون ما بغيناهش يبقى وبغينا نحيدوه كنجيو لهنا وكنقلبوا عليه ونحيدوه. الوغ بحال دابا هادي Élément ciblé. Bouton. هذا اليمون سيبلي، المهم كليكيو عليها. Son activé. فوالا. هو لو سون ديالو اكتيفي. شنو هو Aperçu. Aperçu. شنو Bouton. هو هذا ليليمون سيبلي؟ يعني شنو هو لو سون اللي عنده؟ كنلقاو هاد ابيرسو، فاش غنكليكيو على ابيرسو غيعطينا يعني النوع ديال داك ليفي سونور. سمعتوه؟ طق. يعني هذا هو ليفي سونور. Élément. Son. Bouton de son. فوالا. Son. Activé. Suivre le volume de la voix. Voilà. Volume sonore. Le élément. Navigation. Page défilée. Bord atteint. Bouton. هادي بوغ اتان. هاد البوغ اتان هي ديك سميتو داك فاش كنوصلوا للحد كما قبيله. فاش وصلنا للحد نكليكيو عليها. Son. Activé. Aperçu. Bouton. Voilà. الا سمعتوه كتسمع ديك طن طن. Son. Activé. فوالا. نديزاكتيفيو. Désactivé. فوالا. ديزاكتيفيو نخرجوا. Bouton. Son. الا لاحظتوا Bouton de دابا retour. واخا كنرجع Son. Bouton de retour. يعني كنبالاي باش نخرج ما كتسمعش ديك الطن. الا ردينا اكتيفي Son. Désactivé. الا اكتيفينا فوالا Bord atteint. Son. Bouton. Voilà. Son. سمعتو Bouton de كيتكلم retour. طن طن طن. Bord atteint. Son. Activé. فوالا نديزاكتيفيو. Désactivé. Bord atteint. Son. دابا واخا كيوصل للحد ما كي Bord atteint. Son. Désactivé. فوالا. Activé. يعني العناصر كلهم Son. Bouton de retour. فوالا. يعني العناصر كلهم والاصوات كاملين والمؤثرات الصوتيه كاملين ممكن نتحكموا فيهم بهذه الطريقه. يعني الصوت اللي ما يعجبناش سميتو نديزاكتيفيو، واللائحه طويله ديال لي سون. يعني نترك لكم نتوما تجربوها، يعني كل واحد يجربوا. يعني تقريبا المؤثرات الصوتيه اللي كاينين هنا عندك الامكانيه انك ديزاكتيفيهم. كاع اللي كتقلقوا شي حاجه يجي ديزاكتيفيها من هنا. وبالنسبه للمستوى ديال الصوت Audio. Bouton de retour. Son. Suivre le volume de la voix. Volume sonore. 80%. Ajustable. Voilà. 30%. 20%. 10%. فوالا. اللي بغى يديرها بالوحدات ما عليه الا يضغط الضغطه الاولى خفيفه والثانيه طويله يبقى قابض ويحرك الاصبع ديالو مثلا هكا. 10%. 11%. 12%. 14%. 14%. 14%. فوالا. انا رديتها 14%. يعني نضغط الضغطه الاولى خفيفه والثانيه نبقى قابض ونطلع بصبعي للفوق ولا نهبط لتحت. وكما كنقولوا نبقى كما كنقولوا كنريغلي حتى نوصلوا لذاك الحد اللي انا بغيتو يبقى فيه. يعني انا في الغالب انا كنديرو في 6%. كيبقى الصوت هو هذاك اللي كتسمعوا واحد شويه ولكن ما كيقلقش، لان سيرتو هذاك ديال البلاياج يعني كتقلق في الودن. يعني سيرتو حنا كنبلايو بزاف طق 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 كدير القلق في الودن. يعني من الاحسن بنادم يجي لهنا ويريغليها. شكرا على المتابعه. Volume sonore. 14%. Ajustable. هو هذا 14%. شكرا على المتابعه والى اللقاء في شرح اخر. تحياتي.